بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو الثاني سي لا كرياسيون دان بروغرام دو جيستيون دو باركين باستعمال جافا سوينغ. وفي هذا الفيديو ان شاء الله غنكريو لا فينيتر مبدئيا وغنشوف ياك ما نزيد شي حاجه اخرى. اذا غنجي للبروجي ديالي نيو ودابا ماشي جافا كلاس، دابا جي فريم فورم ونسميه فينيتر فينيش. هو كيكريا لا فينيتر ديالي. كنكبر لي ديمونسيون ديالها واحد شويه ونرجع دابا ليكزارسيس. Alors, l'exercice, je vais vous dire, le programme doit contenir une fenêtre qui contient un gliste. Alors, la fenêtre, il contient un gliste qui contient les descriptions des véhicules dans le parc. Donc, un gliste, tu fais description de tous les véhicules dans le parc. En plus, il doit contenir 5 boutons nommés ajouter, modifier, supprimer, enregistrer et fermer. Et donc, on fait un gliste, on fait 5 boutons. Je vous dis. دونك غنجي لاباليت هنايا ونقلب على ليست. ها هي نزها نحطها هنايا ونكبرها. الوغ ونحيد هاد لي زيليمون اللي كاينين فيها. فنجي البروبريتي ديالها وها هو موديل، كليكي على هاد لي 3 بوين هنايا ونسوبريمي هادشي كامل دير اوكي. صاي ها هو خوها ليا مزيان. نبدل لو نون ديالها، فنجي الكود هنايا بروبريتي وها هو كود هنايا وندير ليست فيكول. بداينا هادشي اللي غنغير في لايست ديالي. نجي لابايت عاوتاني وناجوتي 5 بوطون. بوطون ها هو لو بروميير كبرو كوم سا، كليك دغوا ايديت تكست ندير اجوتي. نجي لي بروبريتي ديالو هنايا وها هو لو فون نكبر الخط واحد شويه، نسيليكسيوني مثلا 24. نجي للكود ونبدل عاوتاني لو نون ديالو، غنسميه بي تي ان اجوتي ونسيليكسيونيه كونترول سي كونترول في. نهز هاد لو دوزيام هذا هنايا حداه لا ميم شوز، كليك دغوا ايديت تكست سوبريمي. نكبر واحد شويه باش يبان الخط سا كونترول سي كونترول في. نهز هذا وهذا موديفيي. دونك موديفيي سيليكسيوني عاوتاني موديفيي كونترول سي كونترول في. نهز هذا نحطو هنا ايديت تكست انغوجيستري انغوجيستري سي سا. نصغر موديفيي اجوتي بعدا واحد شويه. هذا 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 غنتسنى عاوتاني هادي كنسبينز كوبيي اجوتي كونترول سي كونترول في وغنهزو نجيبو هنا ايديت تكست فيرمي. ما غنزوقش لا فينيتر ديالي، ما غندير فيها والو، غنخليها كومسا. اللي باغي يزوق يزوق. انا قلت لكم دابا كنمشي بالمينيموم باش البروغرام يكون فونكسيونيل. اش باغي خصني ندير؟ باغي خصني نبدل لي نون ديال لي بوطون ديالي. دونك هذا سميتو بي تي ان اجوتي. هذا الا جيت للكود كتلاحظوا داير لي بي تي ان اجوتي واحد، ماشي هادشي اللي بغيت. دونك بي تي ان سوبريمي بي تي ان موديفيي sélectionner enregistrer btn enregistrer et le dernier btn fermé. ونجي دابا ونخدم البروغرام ديالي باش يبان لكم الريزولطا. كيقول لي شكون هو لا كلاس مين، يعني لا كلاس برينسيبال. واش هي فينيتر؟ سيدي هي فينيتر. اوكي. هنا كتلاحظوا واحد المساله. اول حاجه ما عنديش ان تيتر هنا. ثاني حاجه كتلاحظوا ما حطوش ليا في الميليو، حطوا ليا الفوق. يعني غنجي نغير هاد جوج المسائل هادو. فكتلاحظوا راني في الديزاين هنا. غنجي للسورس دابا. دونك سورس انا كندخل للكود. الكود كيتجينيرا اوتوماتيكمون هذا لما كتكري ان جي فريم. غنجي نقلب لتحت حتى نلقى لا ميثود مين. شفتوا ها هي هنايا. وهاد لا ميثود ران هذه هي اللي كتانيسياليزي ليا ان اوبجي من لا فينيتر ديالي. شتا هي نيو فينيتر. واش داير سيت فيزيبل ترو. هنا غنبدل واحد شويه.
اول حاجه غنعطي ان نو لهاد لوبجي ديالي، فغندير فونيتر نسميه اف ايكالا نيو فونيتر، وغنهز هاد سيت فيزيبل كامله كونترول اكس وغندير اف وعاد نكوبي ديك سيت فيزيبل. يعني اجت لي دابا كاين اوتوماتيكمون كيدير ديك نيو فونيتر وكيدير لا سيت فيزيبل، يعني لان كنخدم غير بهاد لا ميثود. انا باغي ندير دوطخ شوز فخصني نسمي هاد لوبجي ديالي باش فاش نبغي ندير عليه شي حاجه نعيط على لو نون ديالو. فوالا اذا اش باغي ندير دابا اول حاجه باغي نزيد ان تيتر فغندير اف بوين لا ميثود سيت تايتل وهنايا ندير باركين ولا لا جيستيون دان باركين، لا جيستيون دان باركين. خدم بروغرام شا لا جيستيون دان باركين هاهي بانت هنايا. دونك ندير هادي ماجيسكول باركين ماجيسكول. المسألة الثانية خصني سونطري فغندير اف بوين سيت لوكيشن ريلاتيف تو، هي هادي لا ميثود، والداخل كنعطيه نول. اونغيستري خدم بروغرام، لاحظتو دابا جاتني في الميليو ما جاتنيش الفوق كما كانت من قبل. مزيان، هادي هي المسائل اللي غنغير مبدئيا في لا فونيتر ديالي. ايوا دابا وغنجي نكريي دي فاريابل جلوبال اللي غنحتاجهم من بعد. غنحتاج ان افيليس ولا ان طابلو نخزن فيه لي زوبجي ديال لي فييكول، لان غنكريي دي فييكول. ما حدي كنزيد ان فييكول كنكريي ان اوبجي سوا من فواتور سوا من كاميون سوا من موطو، فخصني فين نخزن دوك لي زوبجي. فغنكريي ان افيليس، غنجي الفوق هنايا وغندير افي ليست ديال اش ديال فييكول ونسميه فييكول. هنا فييكول بلا اس والانيسياليزاسيون غنديرها وسط الكونستركتور. فنجي وسط الكونستركتور وغندير فييكول ايكالا نيو افي ليست افي ليست. المسألة الثانية اللي غنحتاج بما ان عندي هنا اون ليست فغنحتاج ما يسمى لو موديل ديال لا ليست. في الجافا الا بغيتي تمانيبيولي لي زانفورماسيون في اون ليست كتستعمل ما يسمى بلو موديل دون ليست. غنستعمل واحد لاكلاس سميتها ديفولت موديل. فغنجي هنايا وندير ديفولت ليست موديل. شا هاهي ديفولت ليست موديل غنحل شي ونسميها موديل ليست وندخل عاوتاني وسط الكونستركتور ونينيسياليزيها. فغنجي هنا موديل ليست ايكالا نيو ديفولت ليست موديل. المسألة الثالثة غنمانيبيلو دي فيشي. لاحظتو هنايا نرجع نقرا اش كيقولو. Le bouton ajouter permet d'insérer dans le gliste un véhicule qui entre au parc. يعني البوطون ajouter الغرض منه هو انني نزيد ان فييكول في لو بارك ديالي. modifier permet de changer les données d'un véhicule. دخلتي لي دوني دان فييكول لقيتي راسك غلط فكتستعمل موديفي باش تغيرو ماشي تمسح وتعاود من الاول غير كتبدل. سوبريمي راه واحد الفييكول خرج من لا ليست فبغينا نسوبريميو راه ما بقاش في لا ليست. لو بوطون enregistrer هو هذا اللي بغيتو permet d'enregistrer la liste des véhicules dans le parc à tout moment voulu dans un fichier de type .veh en donnant la possibilité du choix de l'emplacement. يعني enregistrer كتشد لي دوني اللي كاينين في لا ليست وكتخزنهم في ان فيشي. اذا غنمانيبيليو لي فيشي اذا غنحتاج 3 زوبجي pour manipuler les fichiers. Déjà donné في السلسله ديال جافا. Et le dernier bouton, le bouton fermé, permet de sortir du programme. C'est ça. Donc احنا قرينا لي 5 بوطون اش كيديروا وحنا عرفنا علاش غنكري هاد لي زوبجي اللي غنكري دابا لان باغي انغيستري سو فورم دان فيشي. نرجع للنيت بينز وغنكري هنا 3 زوبجي دابا نستعملوهم من بعد. لوبجي الاول غيكون دو تيب فايل. دونك فايل ونسميه فيشي ايكالا نيو فايل. وهنا كنعطي لو نون ديال الفيشي اللي باغي نكري غنسميه فيشي بوين واش قالوا لي سميتو في او اش. هادشي اللي قالوا لي في التمرين. عرفتو هنا هاهي بوين في او اش هادي هي الاكستونسيون اللي عطاوني هي اللي درت هنايا. الوغ لا وما بغيتش ندير لينيسياليزاسيون برا خصني نديرها وسط الكونستركتور. فغنجي ندير هنا غير فايل فيشي وغنهز هادشي كامل كونترول اكس ونجي هنايا وندير فيشي كونترول في
إذا l'initialisation بغيتي تكون وسط الكونستركتور هكا أفضل. كاتريام أوبجي اللي غنكريي فايل رايتر، عندي هنا فايل رايتر نسميه اف دبليو ونجي وسط الكونستركتور اف دبليو est égal à new file writer وكياخد لداخل ان فيشي نعطيه كوم بارامتر لو فيشي اللي ديجا كرييت. cinquième objet, le dernier objet, print writer. Donc print writer نسميه pw ونجي عاوتاني وسط الكونستركتور وندير pw est égal à new print writer. واش كياخد كوم بارامتر ان رايتر، ها هو اللي نعطيه ان رايتر فهو خدا اوتوماتيكمون اف دبليو. هادشي راه ديجا شارحو في الجافا ودابا ندير اللين ديال الشرح ديالو في الديسكريبسيون ان شاء الله اللي مازال ما شافوش. هنا كتلاحظوا دار لي اون ايرور. علاش دار لي اون ايرور؟ لان فاش كتستعمل دي فايل رايتر يمكن يطراو دي زيرور، يمكن ما يلقاش الفيشي ديالك اكسيتيرا، فكيقول لك هنا كاين احتماليه ان طرا واحد ليرور وانت ما دايرش ليها تراي كاتش، فكنجيو فوق منا الت اونطري سراند ستيتمنت ويز تراي كاتش، يعني كيقول لك حيط هاد الستيتمنت بتراي كاتش. يس انا حتى بتراي كاتش وندير ليه هنا اكس بوين برينت ستاك تريس باش يافيشي لك لي ديتاي ديال ليغور الا طرات اون ايرور. الوغ واشنو غندير؟ غنهز حتى هذا نديرو لداخل، بل نهز حتى الفيشي نديرو لداخل، يعني كاع داكشي اللي مرتبط بلي فيشي خشيتو وسط تراي كاتش. اذا هادو هما لي فاريابل جلوبال اللي غنحتاجو مبدئيا، وغنتوقف عند هاد الحد، والفيديو الجاي ان شاء الله غنبداو بالكود ديال لي بوطون. السلام عليكم ورحمه الله.